سلام تخاطلت مدب تارين انترتينمنت كمين يخم انا دحنا اي اكزابير مسكن نسخاتكم ونبذل لكم وسلامكم بزح ترفي ولا لي لما عند حيز لكم زمت اخو كان زي قدمي تري وزل لكم ياو لا راكم مقنيكم يخم جن دمو اسكي كوقارص عين وين دمو يقرتا حتى عين كاب صحتتن كمهار عين لنا تسفا لا غبرنا يرنا ነገር ግን ያው ካው صحتت ዝመሃር ዘይኮነ ዘለው ዘዘለ ሰዓት ሰብሲ ናፍት ጌጋ ናደረበ ይዝኸይድ ዘሎ ማለት እዩ anyway ቱ ናይ መጀመሪያ ዝገበሩኡ ኮንቱ ዝራእና ቪዲዮ ኮይኑ መስጊድ ተንቂላ መስቀል ተተኺላ ከመይ ብዙሕ ነገር ይነይሮ anyway ግን እሱስ በቃ ሓደ ግዜ ተጋጊን ለዋማ ይቅሬታ ሓታ ኢልና ተስፋና ገበርና ነርና ነገር ግን يقريت حتى زي كونس كفكر أنا نرى زلنا أنا خم حنتي أرثوذكس زين سوازي أتنكو كلاني أي خلاي مكنياتو سب دست ولا هيمانة ناي مملخ مثلا لو نجرجن أنا أرثوذكس اللي زخونكو نخلي هيمانتكم قاشيش نخلي هيمانت كسرف نخلي هيمانت داون كجبر أي بالليل مكنياتو أنا على هيمانت زنخ اللي يسوي سلا زي فوتي مالتي ሃይማኖት ኦርቶዶክስ ፍቅርት ሰብኽ ኮምቱ ንሳተን ነጸላ ተኸዲኖ ንዝነበራ ነጸላ ጌርካ ትዝምር ተመስግን አይና ንፈልጥ እምበር ሃይማኖት ኦርቶዶክስ ከምዚ ገይሩ ክጻረፍ ክራገጽ ካልእ ነገራት ክገብር ለመጀመሪያ ጊዜ ልርኢ ዘለኹ ማለት እዩ እነዘን ሰባት እዚኣተን ነው ሱዑድ ዓረብ ዘለና ብሙሉእና ሰሪሕና ቤተሰብና ክንቀይር ንደሊ ሰባት كاوس تحت درجة نبذل على منه ورنخن كير دعينا مسئنا نبر كم زعينات نجارات كنجبر أي مثلا وزو عدزي عدوميو ترليو أمني يوم الخو ترليو أو تعوت يوم الخو ترليو إن شاء الله ولا وزخون يكون يوم الخو نعايز ملكتين يكون أنت زمت أن أنت أيو صراح سل زخونك صرحي مت إذا الخو صرحي هذا بيسك غير نبى عليك غير ده أمبر بزع خمسات نجارات كزاروي متأخن مالتيو الناس فازئة نوزو عدزي زلنا سبات سؤال واحد حدرالنا يخيلين مكنياتو كل بعل معتب كم تنساتن زجور أزلوا كم تنساتن صياف ززارة وكين خصوم عمس اللي زخيل بسنك أتنونسي صراحة خي حرمنا إن نفرح زلنا مالتيو anyway اسكي تناي مجمر يجيجان بقى عيد الجمن تجاجينس يقريتها حتى اللي ينزخون على التصفى إنيرنا نجرجن عيجورو إيه مالتيو أيكون عندي قريتها خبلاتي قريتها بلا يقول اللي تزارون سبات تايزارة ولا ولا تديك قدهم من يخم تقولوا ساي تايزارة ولا حاويرنا نوري فيديوهات لو يوم نغير حدا بحدا خريكم هذا الفيديو. براتهم تتنقل. أنا أبي زاتوا أبرقان. أبي زاتوا أبرقان. من ما خاطوا. ولا. تاتوا. ولا. مالت سمعت إذني. صدوق تاريخ يكونن زنجر كابير ترى نقول نري ما لس كم زنابرة بزح سب ونشجر كم زنابرة الله لذي بزح سب يشجر نيرو نسخاون بزح سب تشجر بزح سب تتفلح لذي ورث خوينو كامالتي لذي أبي زعتوا قد تصوع كلا جن زن محبركم زلوجن أبينا الدينسي برأيي أيام سابقنا تيام زلوا نالك أحد ويدا كورات بيتسو كم سمعوا زلهم ديكو مبرين تأيلو كم زعين التجوارسي نتنا هيمانة يوكلي لمن تاي كم زعين التجوار تجوار يلو استزاروا اللي يديكوا لفرار حلو مالتي بمقصد أوزني أسمعوا تاي كم تلا مالتي تعمي قريب من هنا يكريتها ولا سللتها ولا زي بورات لهم زي لسلسة زارة زي بورات تقاوم الأقرباء مالتي سرخة فتح خادو أرثوذكس يكون كاندو معتب دي بالكاني خا كنت قصح نجار زي ولتيلي بتعمي تجربة مالتي بعل معتب بزعة معتو خزارة ولا عمبر بزعة أنا كالي هيمانت كنكف كزارة وكتصرف قلا سلازي رأخو أنا أقول أوكم زعنا نقرأت كأتير اللي وين غير نفط الفيديو ما إذا هجركس حس أجرخا ساتين إجرخا حاسيون ولولن حس إجرخا زساتي عسى كتصرفن عرفن وردتكم أخي الآيات ما حدا تجارة أنزل لهم وردتكم أخي لا توارد رجلهم هم بأن تزهر خنتي مخبر كاينو كانيرك نسخة
علما نيرك على مسألة كتمسي مساعة تأكيد كختوعلها لها فتعري الفلتكا تاخد قبر مسيخا تأينيرك علما تكتعزم مسيخا كتعزريخا مسيخا منفساو نتردي كدي مسيخا نفلت ابناي مسيخا مسئن وديسكا تحاقويسكا سيحيقكا تسعويتكا أمسجنكا خيدكا وشتقها جن كالي بأفكا خالي بوشتقها خالي مالتي كورات حواتي زي حفتنا انت اتول زلا مبريسي نزن قلعو عقب كتبيلن كتصرفن كتنقاشن سي اين بركان تمالي مساعة النيركا بلي اخاستي خامسي جن كخيدكا اخا تبلالا نافت محبرسو من ارتودوكس كخري خيليو قديتا ناتو كريستيان سلازخونه من اي كريستيان محبرته زي كيدامو امتاي كخيد كيدكا جن كومتو نسخات كنت صرحو الا خصيقنا مسرح ليكونه بزعا هايمانت كمسخت خوينو مانم ارتودوكسي فوتو ايو خغورون يخيليو موري ونكم مسيلونا اخو موصي خون يخيليو كم زي عين تصياف نغرات لا غبرك مخرق خله جن غدفا مولا حطيات يولي بناتي عينون مالتي نمنتاي ابناتهم عد تقميتك وتو تخصلي يالو كتمسغنالو زتوهاوكن غزا ابكن تتقمالح عارفكن مسجدت نقيلا خمزي دا اخوني اسلامي كمزي بوزح نكر سبلالخن الارجلي خاوده سي المزعن خاوده كم يغيروا نعاتهم زي كوفهم نعاتهم زي حمقون سي سخاتكن حمق يالكن كتؤمنهم تفتنا لمنتاي حدا مسلم ويك حدا انت موصي ارثوذكس هايمانت حمق اي نعنا لا انا اتواخ لكن كله لمنتاي تزعرف علخن سلازي تدليا ناي وعلكم كتخبرات تدليا سلا تدليا مالتيو سلازي ماننياوم بعل هايمانتون ناي وعلك خبر سلا زدلي ناي وعل مبت سلا زلو ناي وعلك تقول فالك لكن هايمانتاوي يعني خن منفساوي يعني خن الشيء بزعما منفساونت ناي وعلك نجبر هذا امر بزعا خلي هايمانت تعرف ازبلي منفساوي ويك هاي ارثوذكس يبلنا هنا كوما عينت فوريت خوين خافه زين دحرك عن سخاتكم ارثوذكس ليكونكم نعرفكم هايمانت فلين مو خلي نقرد الله يخم غورو مالتي سلازي هزون نسخاتكن عنا توكلنا يتخلان كتوكلنا يتخلان انا كم حنتي ارثوذكس كم زي عينت تقبر ارثوذكس تليا انا عيك توكلنا يتخلان بيكوز كمتون نسا هايمانتات صريفه تخر زلا انا عيت صريفات اللي يوم كخر سلازخيل مالتي نمان نمسا انا بهايمانت خصرفو ايدلي نايو على هايمانت اللو نايو على هايمانت لن نايو على كبر لني نايو على خبر خا اللو مالتي سلازي نايماتنا هايمانت تزين قاششنا ناتنا ونكون قاشش يخيلي نماتنا تنقاششنا ግን ناتنا ونكون قاشش كم زخونه تارانا خن حزينا خن تصرف مالتي بسنك حدا بسنك لي تروح عن سخاتكن بسنك منفساوينينا بحالتي ابزع عد سرحان كلكن نخيلينا خنقد نخيلينا حنيقوم لعدنا خنطرنا يخيلين نحنا كن كالي علامه لنا كالي هيوت كن قيرينا متينا بسنك خاتكن لعد خنبرر كلنا عين حزنكن مقعتهم طولوا طلي لكم زي كن سلازلفلف كنت غور انا قر سلازي يلا عارف انت تقمط انا نحنا ومسارحنا بيسونا تنغير صبغ ييل مكنياتهم انا هذه الكبابي لاو 6 عامت لاو 8 عامت يقبر على خبز عدي مع تيكاك صاريفو لي يفلطي كريستيان بمخاني سرحت خلكي لي يفلطي وزي جن عد مسلم عدوم يو مصيوم يوم منبر اي موصوني نعوطي ويك معتاو كبطسو تيلمنون يطعملهم يلمنتاي انا مصيوم زلهم نساتهم جن ترديوهم انا بهايمانتي نساتهم بهايمانتهم انا برهاتي نساتهم كعب ገንዘቦም ዝንበር ምዃኑ ተረዲኡዎም ينبرون له يسرحون خالو مالتي ስለዚህ ዝነገሩ እዚ ከተኣጓጉላልና ህይወትና ከይንመርሕ ሰሪሕና ለኸይንቀየር ትገብሩ ኣለኸን ጻዕሪ ኣውዚ ጠጠው ተዝብል ኣውዚ ሲጠጠው ተዝብል ከምዚ ዓይነት ነገራት ሲ አንሕና ዝውክለና ኣይኮነን ኣይንደልኑን ብሱሪ ተሓዛ ተተባሂልና ሲ ቀዳሞት መትሐዝቲ ኸንሲ ንሕና ኢና ክንከውን ክርስቲያን ማለት ኣብኣቶም ከይበፅሐ ክንሕንቀክን ኢና ማለት نجات زي فلقاسب يلي نجات حنت قلب مزرعة كندي عمت تأثيرة كندي سكيات حليفة متيا ماني يوم سبز فلقاسبيو سلازي سخات كنون تأكيد كن لوز جهنم زي كياتخن سنسرعت جبرات وهيلكن زرفت باللخن تفكر علخن تأتواي خدمة علخن مالتي كورات بيتسو هزون زول فيديو ميونا أخبركم حذيرنا نسمع ما بدي حريو حدا نجرك نبلانينا مالتي توتا أقفحلنا بيتا أقفحلنا بيتا سعودية ملئت بعلنا خنزمتا نشيخ زين فرح تجي خوتا دك دي كوندينا نقدر بعوتا دك أرسي معنا زي بلنا مستا توتا ينفح ملختي الدربح عللتا تنسى يا أخي لتام يكا خنكعتا ود حراق يرقسنا عبد منا بعل الدي سعدا قعدا خصبنا اللهنا بلا مريد كوزدنا نقرأ عن دربين توهدخ خنا قال لنا يرقس كسرا برانا جلب يخترف سرخ عتقو مسكال كتعترم كما خدنقو
يرأين اللي جواز حينا بريقو أو كل عالم مسكلنا اختدمو نعندن سعودي بفرس جيرجيس حشوخون بلن ود سلمان نقص حاويركم تسؤمير كان ختفرس قدام كن قدومو ناي سلاسي نقص تايز أقام اللو مسجد تفرسا نزي حمام مسو كازي فوسا نزي موتا خازي يدكسا وانا برقم بيتكم كاوتولو ماسا قدام قيرو قدام ناي سلاسي تحمام كاترخ بلو فوسا تموت كالة تركم مقوسا أو توهد زلنا عنقالت نسخات فتح بقنية مهليت كل جزء برهان طواف مسولعات انترفو برهان زي بالله كواس المات نزي رقص كادة تخدنا مسلمات زمنكم يقبر هذا حداش عمل امين أتا مسلم حوايا تجلبيا أتا مسلم حوايا تجلبيا تامسجد كاون برتقانية ملأقت زي ولو انترفو صنصيا دايما اخركم معنا ما تطلعوا مسجد أنا قايب لا دايما أنا تركب ده أتا مسلم عاوية تجلبيا تامسجد كاون برتقانية ملأقت زي ولو انترفو صنصيا صعدا زي تخدان انترفو عوايا أتا زا مسجد تازا ميكا دك أزي تقبل انتو متكا كم أدك تقبر برغا أرغم قلبي أرغم عاي بلا يركب فتحة زي تركبنا وقود فتحة زي ركبنا وقود تدربخا أبتلع علي سماي ناقلك أنا حخا إذا هيوانة تزز كميلك فتخا نوعدو من ستو مسلم حوات جنبركم سألي مخصو قرنا مريض زي سمع الله عقا قيتوالو عندو مسانا سلام لتشوالو تموتكم وجنة تزلوا تهلكم سأول تفلفلوا توارد زخنس كم يتعدلوا قدس جيرجي تمكن قيلوا أو إدنا غير الناس بتحقوا زللوا ملختنا يسمعي نفحل عللوا جل بيا سلامي حافق فخن تولوا تنسى أيها قري قريب أخيلوا ملختكم نفحوا بقى تلعلوا أنا زجر مني نايزم توحدة كم مسلم نسكو قردة مزحات قتل أنا زجر مني نايز توحدة كم مسلم نسكو قردة نحفتو قتل موسينا نقودة أو تقراي كونس زرحة فيديو داكو قدت أميوم كأكبن لايخ نعانا خسقرب حمد اللي هنيخ ملأ غطدم أو كساد مسكالن تلقلو نعانا ختحزس كفكر وعلو قرصت حزو ومسجد تنقلو طاوت كيفرس يسعر اللو بعلو سبع لا ما أنا خيت التاللو تومتنا نخورن دقلو عسر أرسيما دحر زينو دلو إذا توهدا جن بقى تدهيلو مسجد كيفرس أبقى خونلو قدس جبريل إلي سيف مبر العلو كعلم ملئتي طاوت كنقلو مسكلنا خنتكل كن بلبلو كله أنا توهدا إياه كم من دأز فرح بقدس جيرجسي كم من يتفرح أنا توهدا مسكال تشكي مسألة أمر عدو سعودية تخون كيف تسأبي وأقدو سقاي زوازح عشان زحردو ناي أرسي ما أقرأ أنا ون كخدو تلعي للخون ميكا بحو خنددو آمين وسهل لك زاير ولا لا تريقلون وزقرب كورات بيتسب زحفتنا كم تسمعوا لهم قبل زقدم الصورحو فيديو يقرأ تحت تمستاهلت تمليسا فكرة شلة لا تقورو زلا كامناتا نايتو ديكونا نايتو أمني سبعي هايمانت ماتم حدا هايمانت زخبرسي هايمانت ناماتو أيتصرفون ون أيام قاششون كم زي عينت تجبرون كجبرايك إلمي زي أتوم جن هايمانت أرثوذكس مفتينا ون نقولوا هايمانت ناماتهم ون نتصرفوا قدوف تواهيلهم ون نفكروا وا قدوف تواهيلو قدوف اللي صار كريستيان ون يتصرفوا له كريستيان سلم من تايت فرحوا من تايت خمتن حنا زرفنا لنا زرف ليتوا اليوم زولوا أنا يبلني أنا ببوكلين أمنت حدا سوي أبرز زول خم اللي خبرز زول خم تسلو لخوون سي مسل علوه بقى إذا مسلمون نايب علم هيمانتهم يو كم تناتي هيمانة زين نقول لي زلوا هيمانتهم بتعم يخور لهم هذون نأخور كلهم كنا بريز اللي أنا أبدس زولهم كم دس زولهم يخونوا مالتي نتو فيديو صريح يلك تفكر يزل خدمه حفتنا مالتي
تايل بحال عامت يلي يبلعسي عامت يزارب بحال نجار لهم أو زي توصي عزقتي ختأت تزلخي مكنياتو هيمانت أرثوذكس كيف كتبلي هيمانت مسلم كتصرف لك مالته يكون نايب على هيمانت كيف كتبل تخينكا أو ديسكا نايب على خا وقعها زعما نايب على خا سويخ كذا أمبر حدا لا رجزها حدا لا سبخ حدا لا موجسك أيكونن بتاعنا زفلت مالتي نكورات حواتي هزون زنجرات زي كنك أومو نور مخانخ النجر زلنا ننجركم ونلنا تتعخن تعيا أي تعخني تسحنا نجرجنت في سجات يا أنا مسخن وسعد عرب زلنا أو ذا مسأو زلثب صريح ألكن ملوات بسن كخن تلكيمنا صريح خينسن كازي أنا مو تنقل خين وزينا نفرح مالتي مكنياتهم سخاتكن سلة تزاركن لغير نجر يلي لغير هيمانتي يلي لفرس مكة يلي تايدا نتو صريح خبل زمت أسب كتبوا ساقلا هيوت غير زمت أسب هيوت خيك أيره نختب برا إذا لا تعلم خنمو إنجدي حاجة مفتوحة عن رأي نخوني لي أتسفى لجبر مالتي نكرت حواتينا لما أتمنى بدي أتمثل نيرا بخالي مرة بخالي تحسوا ساعة راخة بس السنة يا أبزل لخمو باي باي